يسيرها. بحال هنايا دابا شو غادي يخرج لي هذا الموتور، ما عرفتوش فين كان، من خرج الله اعلم. هادي. السلام عليكم la famille، كنتمنى اموركم تكون بخير. اليوم غادي تشوفوا معايا واحد التجربة في نابولي. اول مرة غادي نسوق في نابولي، كانت عندي الخدمة وسط centro ديال نابولي. راه ما يمكنش، واحد النهار داز شوية ماشي قاصح ولكن كان فيه stress بزاف، لحقاش في نابولي راه ما يمكنش les سوقان كيسوقوا. الا ما كنتيش فايت في المغرب، كنتي كتسوق في كازا وعارف الزحام وداك الشيء، راه ما يمكنش غادي تقدر دير شي accident ولا شي حاجه، الله يستر، لحقاش راه بزاف راه ما كيحترموش كاع قوانين، ما عندهمش شي حاجة سميتها قوانين السير. بحال هنايا دابا شو غادي يخرج لي هذا الموتور، ما عرفتوش فين كان، من خرج الله اعلم. هاد المراة هادي دايرة بحال ما كايناش كاع ال rotonde، بحال ما كايناش الرومبا، وشافتني ودورت وجهها لهي وزادت ما على بالهاش. راه واحد النهار داز راه ما يمكنش، ولكن واخا هكاك حاولنا نداركوا الامور وداز كلشي بخير. اما بالنسبة للماطر راه ما يمكنش، شو شحال ديال الماطر كيخرج لك في الطريق ديالك، الموتور ما على بالوش الطريق ديالك وكيخرج عندك، وزائد مبلاصين الطوموبيلات حداك من الجهة الاخرى، ما عندكش كي دير. واحد الوقيته راه صافي، راه سخط ديال بصح، ما يمكنش، ما تيحترموش قوانين السير عندهم هما عادي، واخا الطريق ديالك. هذا مبلاصي عرض، هذا مبلاصي عرض، ما عرفتوش شنو كان بغى يدير ولكن مبلاصي عرض. المهم هو يقضي داكشي اللي بغاة، هو اللي وراه واللي قدامه ما على بالوش، صافي ما على بالوش. اكثرية الماطر عندهم راه ما يمكنش، ما كيحترمش كاع انه الطريق ديالك ولا كيعرف هو يدوز وصافي. النهار شوية قاصح. هنا وصلت البلاصة فين خاصني نخوي، هو كان خاصني ندخل هنايا. دابا المشكلة هنايا خاصك تدخل marche arrière، حيت خاصك تخوي السلعة من اللور، خاصك تدخل marche arrière، وما بغاوش. واحد ولد الحرام كان ورايا هنايا، بغيت ندور والله ما عطاني الطريق، ما خلانيش. تصدق داير بناقص كاع، قلت غنزيد حتى لقدام وعاد نرجع من الجهة الاخرى. قلت لي زيد خليني ندخل، قال لي لا، بهاد العبارة قال لك لا ما نخليكش تدخل، ما على بالوش. صافي وصدقت زيد حتى القدام. غادي نمشي دابا حتى القدام باش نجيب الدورة. هنا لقيت شوية اتساع باش نجيب الدورة ديالي ونرجع عاد نحاول ندخل marche arrière، حيت من الجهة الاخرى غادي تكون الطريق ديالي، غادي نقدر نبلوكي شوية باش ندخل.